من امام اعدادية الرميثة 2019 شهر 12 يوم 17. بعض شيوخ العشائر متواجدين جوا بالمدرسة لان اكو طلاب جاي يداوم.